قال الدولي المغربي ياسين بونو حارس مرمى المنتخب المغربي لكرة القدم أنه أحس بالدوار قبل انطلاق مباراة بلجيكا، وفضل عدم خوضها لعدم تضييع تبديلات الخمسة للناخب الوطني وليد الركراكي. وكشف بونو في تصريحات صحفية أنه كان كيعاني من إصابة تعرض لها أمام كرواتيا، وأجرى مجموعة من الفحوصات وتناول الأدوية لكي يكون جاهزا في هذه المباراة، لكنه قبل انطلاقها أحس بدوار لم يسمح له بالمشاركة. وقال حارس المنتخب: حسيت براسي ما مزيانش وفيا الدوخة وما بغيتش نضيع المدرب في التغييرات، الحمد لله دابا أنا أفضل. وأضاف حارس مرمى إشبيلية الإسباني: ما شفتش البداية ديال المباراة لأني كنت في مستشفى الملعب، لكن الحمد لله اللاعبين قدموا مباراة كبيرة وحتى الحارس منير المحمدي. وعوض الحارس منير المحمدي زميله في المنتخب الوطني المغربي ياسين بونو قبل صافرة مباراة الأسود وبلجيكا بسبب إصابة حارس إشبيلية. وتجدر الإشارة إلى أن بونو كان حاضرا في التشكيلة عند عزف النشيدين المغربي والبلجيكي ليتم تغييره بسبب الإصابة.